Youppi Smart World. Hi، I'm جمال. Okay، اليوم بدنا نعمل hidden colors experiment، تجربة الألوان المختبئة. Okay. Okay جمالو، مشان هيدي ال experiment، هالتجربة، بدنا نحط food coloring، الملون الغذائي، بهيدي الصينية، وبعدين بدنا نخبي هالألوان بال baking soda، بكربونات الصوديوم. آخر شي بدنا نحط الخل، ال vinegar، تنبين الألوان المخبية. برافو جمالو، بلش يحط ال baking soda تيخبي الألوان. هون. ايه، oops. Oops. معش. برافو جمال. هلا هون مامي، هون هون هون. لا. هون ما حطينا بعد. بعد. ايه يلا حط، برافو. هلا هون بعد شي. Okay يلا، هلا شو بدنا نحط؟ مي. لا، vinegar، خل. Vinegar، خل. برافو، يلا امسكها، حط اول شي هون. Wow جمالو، what color is this؟ شو هو هيدا اللون؟ Pink، الخل. برافو، يلا هلا حط خل هون. حط خل، خل كثير. Wow مامي، شو هيدا اللون؟ What color is this? Blue. Blue، ازرق. ازرق. برافو، يلا خد. هلا هون. اي لون هيدا؟ Yellow، اصفر. برافو. لا. يلا حط بعد. مامي، شو هيدا اللون؟ What color is this? Green، اخضر. برافو. هلا هون. هلا هون. Wow، برافو مامي، what color is هلا this? هون. ايه هلا بنحط هون. Red. Red، احمر. احمر. برافو. حطهم هون. يلا مامي، شو هيدا اللون؟ Orange. Orange. يلا حط بعد، حط بعد. شو هيدا؟ What color is this? برتقالي. برافو. Wow يا حبيبنا الألوان. Thank you for watching. Bye bye. Youppi Smart World.